Aslima Earthings and welcome back to my channel. الكلنا نعرفوا اللي الارض شكلها هكا، مال علاش كيف نمشيو لهنا ما نطيحوش، وعلاش كي نبداو نمشيو ما نطيروش. ومادام الكرة الأرضية موجودة في الفضاء وداير بها مجموعة متاع غازات اللي تكون الأتموسفير، علاش ما يطيروش في الاسباس هكاكا ويخليونا نمشيو؟ وكيفاش المجموعة الشمسية والكواكب والنجوم اللي فيها شادين بعضهم وما يعملوش طومبوناج ويضغطوا بعضهم؟ بالله وين ماشي بشوية بشوية الناس دخلتهم بعضهم، راهو بالحاجة فسر. فما حاجة اسمها الجاذبية، هي اللي شادة الحاجات هذيك اللي باش ما تطيحش. أما شنية الجاذبية؟ بصفة عامة الجاذبية هي واحدة من 4 قوى اللي يخدم بها الكون هذا، اللي هما الويك نيوكليير فورس، السترونج نيوكليير فورس، الكترومagnetism والجرافيتي اللي هي الجاذبية. باغ ديفينيسيون الجاذبية هي القوة اللي تجبد الحاجات لبعض. وكيف يحدث هذا يا ابنة العرب؟ كلنا نعرفوا قصة إسحاق نيوتن والتفاحة. السيد هذا قال كون زوز حاجات اللي عندهم ماس باش يسلطوا على بعضهم طاقة ويجبدوا بعضهم لبعضهم. السيد هذا زاد قال لنا كون المسافة بين لي زوبجي عندها دخل زاد في قوة الجاذبية بيناتهم. دونك كل ما تكبر المسافة بين لي زوبجي تنقص الجاذبية بيناتهم، وكل ما تقرب تقوى. اوكي. حاجة أخرى، الحجم نتاع كل اوبجي عنده دخل في قوة الجاذبية نتاعو. دونك قوة الجاذبية نتاع بالون مع باب الهواء ماهيش قد هي قوة الجاذبية نتاع كرة حديد. دونك كل ما يكبر الحجم نتاع الاوبجي هذاك كل ما تكبر القوة نتاع الجاذبية اللي سلطها على الحاجات الأخرين. ناخذ مثلا التفاحة اللي طاحت على راس نيوتن، الراجل قال لك مش كان الأرض قاعدة تجبد في التفاحة، حتى التفاحة قاعدة تجبد في الأرض، أما على خاطر الأرض أكبر من التفاحة دونك الأرض تغلب والتفاحة تطيح على الأرض مش الأرض تطيح على التفاحة، مع إنه نتصور المشهد يطلع تحفة. وهذاك علاش ما تحوش من الارض؟ على خاطرها اكبر بياسر مننا نحن. دونك قوه الجاذبيه اللي تكزرسي فيها علينا نحن اقوى بياسر من قوه الجاذبيه اللي نحن نكزرسيو فيها عليها. الطاقه هذه هي نفسها اللي شاده لي زوبجي في الاسباس، الكواكب والنجوم والمجرات اكسيتيرا شادتهم في بلاصتهم الجاذبيه. وكل اوبجي في الاسباس ياثر على لي زوبجي اللي بحذاه، وكل ما تبعد الديستانس ما بيناتهم كل ما تنقص الانتراكسيون ما بيناتهم. بلاي لحظه استنى توكي هما الكواكب يجبدوا في بعضهم لبعضهم، شبيهم ما لصقوش هكا في بعضهم ولا دخلوا في بعضهم، مش لوجيك بصراحه سي با لوجيك. نوع جمله زاد اعصابك في قنديل. ما هو الموديل اللي يفسروا نيوتن بيزك على الاخر، الاسباس فيه مسطح والكواكب والنجوم يدوروا فيه كيما يحبوا. باغ كونطخ جي بعده ألبرت أينشتاين وسأل نفس السؤال هذاك وخمم في الحكايه مليح وقال لنا اللي الفضاء والزمن ما هماش حاجتين سيباري، بالعكس هما نفس الحاجه ولكنها 4 ديمونسيونيل واسمها سبيس تايم. قال لك يا سيدي كل اوبجي عنده ماس باش يدخل في سبيس تايم هذيا ويبدل فيها، دونك يبدل في الشكل نتاعها. فهمت شيء؟ باهي دونك ناخذ ملحفه ونسميوها السبيس تايم وناخذ كره ديزون هذيك هي الارض ونطيشوها في وسط الملحفه. شنو يصير؟ الملحفه كلها تعمل هذاك هو سبيس تايم، وهذيك هي الديستورشن اللي تصير وقت اللي يبدا فما اوبجي دو ماس في وسط الملحفه. وهكا اينشتاين فسر لنا لا تيوري نتاع الريلاتيفيتي جينيرال وقال لنا كون الجاذبيه ماهيش كان قوه كهو، هي زاده لا جيومتري نتاع الكون، هي لا كونسيكونس نتاع كيفاش الحاجات تغير في سبيس تايم. بين لحظه ساعه نفهم حاجه ما فهمتهاش. توكي هي الجاذبيه تاثر على الحاجات اللي عندهم ماس، دونك اون برانسيب ما تاثرش على الضوء، ومعناتها نورمالمون ضوء الشمس ما يخلطش للارض، واصلا في الارض ما نجمش يقعد الضوء يبدا طاير وحده هكا. بلا كيفاش جات هذه؟ حسب كلام اينشتاين الجاذبيه ما تاثرش كان في لي زوبجي اللي عندهم ماس، تاثر زاده على الضوء، وهذه هي الحاجه اللي فسرنا بها الفينومين نتاع الثقب الاسود اللي هو تو سامبلومون اكس نجمه جيونت ماتت رحمها الله، معناتها صارت لها سوبر نوفا اللي فيها الماس الكبيره برشا نتاع النجمه اتحطت كلها في فوليوم صغير وعملت وايت دورف. دو تيل فاسون الماس الكبيره هيك اللي محطوطه في الفوليوم الصغير عندها جاذبيه كبيره ياسر لدرجه انه حتى الضوء ما ينجمش يهرب منها. باهي بربي اخر حاجه فسر لي شنو هي حكايه الارض المسطحه هذه؟ يا راسي تو بربي بعد اللي قلت لك هذا كل تقول لي فلات ايرث. هذوما جماعه يامنوا كون الارض مسطحه وكانوا النازا قاعده تكذب على الناس كل ولا طلعوا للاسباس ولا شافوا كواكب ولا شافوا نجوم، وقال لك راهي نازا قاعده تكذب على الناس كل جوست باش تسيطر على العقول نتاعهم. anyway قولوا لي شنو رايكم بربي في التيوري هذه نتاع الفلات ايرث؟ تراوها لوجيك ولا مش لوجيك؟ وكان عندكم اي سؤال في مخكم على اساس كلهم عندهم فرد مخ
عندكم سؤال عنده علاقة بأي حاجة في الكون هذايا جست خليوه لي في كومنتات وتنجموا تكونوا انتم المسؤولين على الموضوع نتاع الفيديو الجاي. Also ما تنساوش الثامز اب على الفيديو كان عجبكم، وعملوا سبسكرايب للشانل كان تحبوا تزيدوا تتفرجوا على فيديوهات اخرى من هذا القبيل. See you next time. Adios.